كنتعهد انني نبقى ناخذ حقي بيدي ونقدر نبدا نقلب باش نريقل بلادي. راه سوق اصاحبي تشرى في المدينه، دخلوا في الكوكايين، دخلوا في النصب والاحتيال بشتى انواعه، وباقيين تينصبوا الان. راه بنادم كيحكا وكيسكت. دخلوا في الهجوم على العقارات، واحد عنده carte séjour كيدخل من بعد كيمشي في حاله وكيجيب 20 ولا 30 واحد. دخلوا في contrat مزوره كيصوبوا بها ال carte séjour. اللي ما قادش انه هو يطبق القانون يحط السوارت ويمشي في حاله، لان هادشي خطير وخطير جدا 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 جدا. خاصهم ينقصوا العدد. كتعطيكم اوروبا الفلوس شريو الكيروزين، كاينين الطيارات ديال العسكر يبات ما يصبح، كلشي يمشي مكتف. وقلنا نديروا commission نكون فيها، مالكم خفتوا ما تعرفوهمش منين، ولا بغيتوا تبقى طيح عليكم الزروره ديال الاورو اللي ما عرفناش فين كتمشي، شكون هو اللي مستغل. انا عارف شكون هو اللي كيستغل داكشي، راه الملايين د الملايين كتستغل. هما كيقولوها، كيقول لك حنا هنا اوروبا كتخلص باش ناكلوا ونشربوا ونخدموا ونديروا. ما كهربوناش نوليو كنفكروا شي تفكير يساري. التفكير اليساري راه ماشي ديال واحد مدني، راه ديال عسكري. اللي بغى يفهمها يفهمها، واللي ما بغاش يفهمها يمشي يتنبك بهذه اللغة. ما نقدروش نهضروا معاهم، اوامر جاية عندنا من الفوق، ما نقدروش نتكلموا معاهم هذوك. اخويا بنتي كنت ليا بنتي، اخويا ما عارف فين غنولي، كنت ليا الدريه. انا وليت كنقول ليه واخا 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 اصبر صبر واخا نمشي معاك نمشي معاك صافي. بالخلعه شوية وانا نغوت، واه سمعوني الجيران، واه عهد الدار وكيجر فيها هي وبنتها. وقف عليا السنغالي انا وبنتي، جرني انا وبنتي عندها 4 سنين. انا كنت جاية مقديه من بيم، جاية عادي كايها الناس، وداويه في التليفون، داويه مع خالتي نعيمه كنهضر معاها، جاية شاده بنتي من هنا وجاية. قلت راه نوقف واحد شوية تنكمل الهضرة عاد ندخل، حيت هاد البلاصة في جنان زناته ما فيهاش ال réseau. جالسة كنهضر عادي، وقبل ما نمشي نجلس كان هذاك الافريقي جاري معايا تيشوف فيا، يعني حاضيني، هو تبعني جاي تابعني سبقني لهي، كيسحبني غادا لقدام. مني زدت انا شوية لهي تا كيبان لي جالس كنصاحبو حاشاكم تيدير كاكا. انا صافي حشمت رجعت. مني شافني انا رجعت هو ناض وقف. راه طول مني اخويا، راه كبير، راه هذيك الشدة اللي شدني من ايدي راه وعدني، شدني انا وشد ليا بنتي. مني تميت انا جاية كنزب، السيد عاق بيا، عقت بيه انا وحسيت بيه ناوي على شي حاجة. نعم كان جالس وانا بزاف مني شتو جالس اخويا ماهر، حسيت بالسيد ناوي على الغدر، حسيت بيه ناوي على الغدر، كان ملبد ليا تمايا. انا داك الايمان ديالي خويا، ديك النية ديالي، انا درت بحال هكا كنشوف كيبان ليا جالس وكيسحبني انا كاع ما شفته، وانا رعقت بيه هو اللي كان جاي تابعني. مني سميت جاية انا تنجري، هو تا هو كيجري معايا، تا هو بدا كيخطوه خويا بزاف، وليت انا كنخطوه انا بالخلعه صافي ما بقيتش قاده. Salut, moi c'est Trissir du Maroc. Je suis une jeune étudiante en marketing. Je suis fatiguée, je suis prête à assumer les conséquences. Okay. On te fait croire que tu viens au Maroc ici, c'est le chemin de la réussite. Le Maroc, c'est le paradis. Pourtant, c'est le cambre. Sans nous, ils sont rien. Le pays n'est même pas riche. C'est nous qui donnons à ce pays la richesse. Ce qu'ils appellent de l'or, ce qu'ils appellent les moyens, ce qu'ils appellent le développement, c'est grâce à nous, nous les Africains. Je veux qu'on se réveille. On se réveille pour montrer à ces porcs-là que sans nous, ils ne peuvent rien. Pour montrer à ces imbéciles-là que nous, on fait le développement de leur pays. عندهم يشيروا علينا طلع الشرجة. شو كيتشوف فينا؟ أودي الله الله الله، أوعدي شحال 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 عم يشير علينا في شي حاجة. شحال من واحد؟ 1500 قال لي. اش من 1500؟ عرفتي شحال من بشر هنايا؟ يضرب فيني قال باقي البشر اللي هنا. واش يهودوا ولا لا. خلاو فين يسكنوا عباد الله. الناس اللي رابوا المحلات هم حاطين حوايجها برا في الزناقي وكيتعداو، تيمشيو على عيالات الرجاله، تيدخلوا الديور ديال الناس، تيشفروا. وقع اخويا، الناس جاو من الازهر، عوازه ديال الازهر، عوازه ديال رياض ولفه، ضاربوا بعضياتهم هنايا في حدا بين السيوفه. عباد الله كتغوت خويا، مابقينا فاهمين والو في هاد البلاد هادي. حنا ما خدامينش، عوازه خدامين في الحشيش وخدامين في الغبرة وخدامين في هاد الشيء، وحنا ما خدامين ما والو في هاد البلاد. بغينا نعرفوا خويا حنا واش هاد عوازه اللي عندهم حق في المغرب ولا حنا؟ هادشي اللي بغينا نعرفوا، حيت حنا خويا رياض ولفه بقى فيها لا خدمة لا ردمه لا والو، ولا فيها بزنيز. عوازه كيبزنزنو مضاربين على الكيلوات ديال الغبره. هذا سلعتي رئيس سلعتي، ولاو جابني السيوفه، ولاو قاتلين بعضياتهم، شي طايح هنا شي طايح لهيه، وعيلات تيغوتوا. ديروا معنا شي حل، انا ما نجيش درت شي حل، راه كلشي اخويا تشوروا علينا حتى حنا. خويا الافارقة هنايا كثروا اخويا بزاف هنايا، وكيديروا الداشيش بزاف والسيوفه، وجايين فرح السلام اللي لقاو كيضربوا كورينو رواد الولفه كاملة رونوها. انا سدينا حنا البارح، حنا ما خدمنا ما والو البارح، حنا تكرفسنا البارح، حنا خايفين على ريوسنا. السيوفه كنقول لكم بحال شي غابه حنا كنعيشوا فيها حنا في هاد رياض ولفه، كيبيعوا البيضة والبوفه وكل شيء هنا في رياض ولفه هنايا. مابقاوش بغا ياكلوا الخبز معانا هاد الناس، شبعوا هاد الناس هنايا افارقه، والله يدير الخير. وحنا ما حالاتنا. حنا ما حالاتنا حنايا ولينا كنخافوا دابا نجيو لين دابا حنايا. راه ما قلناش لك خايبين، الناس راه زوينين، تناكلوا معاهم كويس، تنبيعوا نشريو معاهم، ولكن اخويا هادشي اللي ولا دابا بزاف. واش تا خدام تا جا لك فرق ديال العزواز الجناوه والملثمين. حنا راه خايفين على ريوسنا خويا، سادين محلاتنا كاع اليوم، حنا جايين ما معولينش كاع نخدموا حنا. سمعوا سمعوا، حنا المغاربة ماشي عنصريين والعالم كيشهد بها، وكنرحبوا بجميع الدول، مرحبا وزيد قدامه. ولكن هاد القضية هادي ما تفهمات لياش انا ديال كتجيبوا الافارقة وكتزوطوهم على المغاربه، راه حشومه وعيب وعار. راه حنا عباد الله ما كتوفرش فينا هاد الشروط هادي اللي غيجيو عندنا واحد المهاجرين غير شرعيين وتزاحموهم مع المغاربة اللي ما لاقيين لا خدمه، الصحه، التعليم، الناس كتعاني، الناس مدمره، وجبتوا كاميونات ديال العوازه وطلقتوهم على عباد الله. حنا ماشي اسبانيا ولا الدنمارك ولا المانيا ولا هولندا ولا الطاليان، حنا ولاد بلادنا وبنات بلادنا كيقلبوا على خدمة وكيعانيو. الناس ديال بلادنا مكرفسين في حياتهم، جايبين لهم عوازه كيتكرفسوا عليهم دابا، الكريساج، الضرب، يفرقعوا لك المحل، يسرقوا لك دارك، يتكرفسوا عليك في الزنقة ويتزوجوا لك بنتك. اخوتي ما حدكم كتخلصوا عليهم، ديوهم لديوركم، وانتم كتشدوا الفلوس وعايشين مزيان في الفيلا، الطوبيس ما كيقدرش يوصل للبلايص ديالكم، والمغاربة مساكن كيتكرفسوا كياكلوا الدق مع هاد العوازه هادو. وعباد الله بغيتو تجيبوا العوازه وكتدخلوا فيهم الفلوس، تلقوا المغاربة يخرجوا في حالهم. ياك بغيتو العوازه، عطيو المغاربة الفيزا تمشيو قلبوا على راسهم وشدوا العوازه معاكم.